جاك مشروع BIM وما قدرت تحط سعر ال BIM اللي انت فعليا شركتك وانت تستحق انك انت تحدده بسبب الخبرة، فهذا الفيديو معمول لك، وانا عم بحكي لك انه انا عم بعمل لك master class مخصص.